السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشرت فيديو على حسابي في الفيسبوك، فيديو بسيط جدا لكن سبب ثورة وغليان من النصارى في التعليقات. في هذا المقطع القصير أعرض لكم الفيديو ثم نعرض تعليقات النصارى ونعلق عليها، فتابعوا الفيديو للنهاية. تعالوا نشوف الفيديو اللي نشرته في الفيس ونرجع نشوف التعليقات ونعلق عليها. أيها الكائن الذي كان الدائم إلى الآباد، الأزلي والمساوي والجليس والخالق الشريك مع الآب. أيها الكائن الذي كان الدائم إلى الأبد، الذاتي والمساوي والجليس والخالق الشريك مع الآب. اللي سمعناه دلوقتي جزء صغير من صلاة مشهورة عندهم اسمها صلاة الصلح، وهي جزء من القداس الغريغوري. الأنبا رفائيل بيصلي في الكنيسة وبيقول عن المسيح الخالق الشريك مع الآب. طبعا اعتراف واضح وصريح بالشرك، وإنهم بيشركوا المسيح مع الله سبحانه وتعالى. العبارة شرح نفسها ومش محتاجة أي توضيح، وما أعتقدش إن في حد من المسيحيين هيشكك في نص الصلاة دي، لأنها من الصلوات المستخدمة باستمرار في الكنيسة. بس عشان نقطع أي شك خلونا نعرض الصلاة لأساوسة آخرين قبل ما نعرض تعليقات المسيحيين. أيها الكائن الذي كان الدائم إلى الآباد، الذاتي والمساوي والجليس والخالق الشريك مع الآب. والخالق الشريك مع الآب. والخالق الشريك مع الآب. والخالق الشريك معنا. وعندنا كذلك فيديو مهم جدا للأنبا بشوي سكرتير المجمع المقدس والمتوفى من فترة بسيطة، بيقول فيه كلام مهم جدا. خلونا نشوف ونرجع نتكلم. والأقنوم ليس مجرد صفة أو خاصية، بل هو كائن حقيقي، مثلما نقول للابن في القداس الإلهي: أيها الكائن الذي كان الأزلي مش الذاتية، ترجمة غلط الذاتية، الأزلي والمساوي في الجوهر والجليس والخالق الشريك بين قوسين أي المشترك في الخلق. الأنبا بشوي بيذكر نص الصلاة وبيصحح فيها كلمة، وده عادي لأن الأخطاء موجودة في كل شيء في المسيحية، في الكتاب المقدس وفي الصلاة وفي كل شيء. وبعد كده الأنبا بشوي يقول نفس العبارة: الخالق الشريك مع الآب. فما فيش مجال للشك في هذه العبارة، ولو كانت ترجمة الشريك غلط كان الأنبا بشوي صححها زي ما صحح ترجمة كلمة الذاتي وقال إن الصواب الأزلي. لكن لاحظوا هنا إن الأنبا بشوي بيقول إن الأقنوم مش مجرد صفة ولا خاصية، الأقنوم كائن، يعني شخص. وده بيرد على المسيحيين اللي دايما لما بيناقشونا في موضوع الثالوث بيقولوا الأقانيم صفات أو خصائص. تقريبا مفيش مسيحي اتناقشت معاه في موضوع الثالوث والأقانيم إلا لما يقول إنها مجرد صفات أو خصائص. لكن مع الأسف أنت لما بتقول كده فأنت كده مهارتك وما تعرفش دينك. والأنبا بشوي اللي هو واحد من أهم رجال الكنيسة بيقول لك أنت غلطان، لكن أنت طبعا مضطر تحرف دينك عشان تقدر تدافع عنه، لأنك لو فكرت دقيقة واحدة في موضوع الإيمان بثلاث كائنات
فانت بالتأكيد هتوصل لاعتقاد ان العقيدة دي عقيدة شركية وهتكفر بها. لكن انت لانك عايش وسط ثقافة اسلامية ومتأثر بيها وتعرف ان هذا المعنى غير مقبول فبتحاول تحرفه، وده بالطبع من بقايا الفطرة عندك، لان الفطرة السليمة ترفض تماما فكرة الثالوث، وترفض تماما فكرة الأقانيم، وترفض تماما فكرة الشرك وتعدد الآلهة. وعلى فكرة مش أنا اللي بقول موضوع الثقافة الإسلامية وتأثيرها على العقيدة المسيحية. الأنبا رفائيل نفسه اتكلم عن الموضوع ده بكلام خطير جدا، تعالوا نشوفه ونرجع نعلق عليه. الغلطة اللي بيقعوا فيها معظم المسيحيين مش واخدين بالهم بسبب الثقافة غير المسيحية اللي داخلة في دماغتنا غصب عننا، ليل ونهار ميكروفونات متسلطة تدخل جواك فكر مش مسيحي. فكلكم بتؤمنوا بالتوحيد غصب عنكم، لكن احنا بنؤمن اصلا بالايه؟ الثالوث. ايه الفرق بين الاتنين؟ الفرق انا اقول لك الاب غير الابن، واضح قدامي كده الاب غير الابن صح؟ بيقول ان ثقافة التوحيد دخلت في ادمغة المسيحيين غصب عنهم بسبب الميكروفونات الاسلامية اللي شغالة ليل نهار. يعني زعلان ان المسلمين غيروا افكار بعض المسيحيين واصبحوا مؤمنين بالتوحيد. وده على فكرة بيرد على المسيحيين اللي بيقولوا هو احنا لو بنعبد 3 آلهة هنخبي عليكم ليه؟ اللي احنا بنقوله انك كمسيحي بسيط ما تعرفش حقيقة المسيحية اللي الاساوسة الكبار زي الانبا رفائيل عارفينها. يعني انت بتعتقد ان المسيحية بصورتها الحالية ديانة توحيدية، وده طبعا غلط تماما زي ما وضح لك الانبا رفائيل. فانت بس عشان عايش مع المسلمين فتأثرت بينا مش اكتر، لكن لما تدرس المسيحية دراسة جيدة هتعرف انك في الحقيقة بتعبد 3 آلهة ومش موحد ولا حاجة. وده اللي احنا بنحاول نوصله لكم في الفيديوهات والمقالات من سنين طويلة. لكن اعتقد ان بعد كلام الانبا رفائيل فالموضوع منتهي، العقيدة المسيحية عقيدة شركية مش توحيدية. نشوف بقى بعض التعليقات المسيحية على الفيديو بتاع الخالق الشريك مع الاب، وبعد التعليقات هنعرض فيديو من وجهة نظري فيديو طريف جدا للقمص برسوم شاكر وهو بيقول الصلاة، وواضح انه اتكسف من جملة الشريك، كسف من كلمة الشريك، فكان رد فعله بالنسبة لي طريف جدا. عموما عندنا بعض التعليقات للمسيحيين، ومنها تعليق لشخص اسمه كرولس الراهب بيقول لي لو بحثت عن القداس الغريغوري كنت هتعرف انه بيخاطب الابن الشريك مع الاب والابن والروح القدس الاله الواحد الذي لا شريك له المثلث الاقانيم. ايوه، ما احنا عارفين ان الكلام عن الابن فعلا، وعارفين انكم بتشركوا الابن مع الله عز وجل. فين الرد في الكلام ده؟ انت كده بتؤكد ان الصلاة تعبر عن الشرك وتعدد الآلهة. بعد كده عندنا تعليق لابن الملك بيقول لي انت تعبان خالص وربنا يشفيك، كمل الفيديو. ايوه، يعني لما نكمل الصلاة هنلاقيه بعد شوية بيقول اسف مش شريك ولا حاجة. وبعدين تعبان ليه؟ تعبان عشان بننزه الله عز وجل عن الشرك. بعد كده عندنا تعليق لكراس بيقول هرد عليك ايها الجاهل السبيع، وكل رد طويل مبني على ان الاقانيم هي مجرد خصائص الهية. وفوق عرضنا كلام الانبا بشوي بيقول ان ده غلط. يعني كراس زي كثير من المسيحيين ما يعرفش عقيدته، وكمان بينكر علينا بسبب جهله. يعني يا ريته جاهل وجاي يتعلم بأدب فنعلمه، لا ده جاهل وجاي يشتمنا بسبب جهله. وحقيقة انا مش عارف سبب الشتم وتطاول وقلة الادب ايه، خاصة وان المنشور ما فيهوش اي اساءة او تطاول من جانبي، لكن الله المستعان. الاقانيم هي ذوات او كائنات مش مجرد صفات او خصائص يا كراسة مهرطق. طبعا ممكن يجي نصراني يعترض ويقول الانبا بشوي غلط، فخلونا نؤكد المعلومة. افتح موسوعة المعرفة المسيحية هتلاقيها بتقول ان كلمة اقنوم تعني شخصا، لكن مع الاسف كل مسيحي بيحرف دينه شوية عشان يقدر يرد على اسئلتنا، بيحرفوا في العقيدة وفي اصل الدين، لان اصل الدين عندهم غير منطقي وغير مقبول، فبيضطروا يحرفوه عشان يدافعوا عنه. اتضح عندنا ان العقيدة المسيحية في اصلها شرك بالله سبحانه وتعالى، وبعض المسيحيين ينكرون ذلك جهلا منهم بأصل معتقدهم كما فعل كراسة وكما يفعل كثير من المسيحيين، وبعضهم ينكرون عقيدتهم بسبب التأثر بالتوحيد الإسلامي كما يقول الأنبا رفائيل. بعد ذلك عندنا تعليق لمينا كامل بيقول إن احنا بنفهم المسيحية بتفسير القرآن، وحقيقي مش عارف ازاي ده. هل أنا عرضت الكلام للأنبا رفائيل ولا للشيخ الشعراوي؟ هل الأنبا بشوي شيخ مسلم وأنا مش عارف؟ هل البابا شنودة كان شيخ الأزهر ولا كان بطريرك الكنيسة؟ كل الكلام من مراجع مسيحية معتمدة. بعد كده مينا بيكمل وبيقول إن كل كلمة لها معنى روحي، يعني كلمة شريك مش معناها شريك لكن لها معنى روحي.
الله على الجمال وعلى الإقناع. بعد كده تعليق لواحدة اسمها فريدم بتقول: يعني يا سبيع ممكن تجيب لنا أدلة من الكتاب المقدس إن في شرك؟ ورديت عليها وقلت إن الكتاب المقدس ما فيهوش ثالوث ولا ألوهية المسيح ولا ألوهية الروح القدس ولا أقانيم ولا ناسوت ولاهوت. كل دي تعاليم اخترعتها الكنيسة المسيحية بسبب تأثرها بالوثنيات الرومانية، حتى إنهم قالوا لما دخلت المسيحية روما لم تصبح روما مسيحية، لكن المسيحية أصبحت رومانية. ورغم تحريف الكتاب إلا إنه ما زال مليء بنصوص التوحيد. قبل ما أختم، في فيديو طريف جدا للقس برسوم شاكر وهو بيصلي بالصلاة دي، لكن لما جه على جملة الخالق الشريك مع الآب كان رد فعله طريف جدا. خلينا نشوف الفيديو ونشوف اللي حصل ونرجع تاني. أيها الكائن الذي كان الدائم إلى الآباد، الذاتي والمساوي والجليس، الخالق الواحد الواحد مع الآب. لاحظ بيقول الخالق الواحد، وهو بيقولها رفع عينه عشان يشوف رد فعل الناس ايه، وتمام محدش قال اي حاجة ولا حد اعترض، فالتحريف والتبديل عندهم شيء طبيعي. لكن واضح ان القس برسوم شاكر مش مقتنع ازاي النص يقول شريك، وراح مغيرها عادي جدا وجعلها الواحد. لكن السؤال الآن، إذا كان القساوسة نفسهم يخجلون من هذه الصلوات ومن هذه العقائد، فلماذا يؤمنون بها؟ ولماذا يغرسونها في عقول المسيحيين البسطاء؟ لماذا يأخذون بأيديهم إلى النار؟ الخلاصة، النبي صلى الله عليه وسلم قال: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من الدنيا وما فيها، وأنا والله ما أريد لكم إلا الخير، أريد أن أخرجكم من الشرك إلى التوحيد، من تعدد الأقانيم والأشخاص إلى الإيمان بإله واحد، كما جاء في أول الوصايا: شمع إسرائيل أدوناي إلهين وأدوناي أحد. اسمع يا إسرائيل، الرب إلهنا رب واحد، مش ثالوث ولا أقانيم ولا ناسوت ولاهوت. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. انتهى الفيديو. ولو حد من الأساوسة حابب يناقشني في الكلام اللي اتقال، أنا مستعد ومرحب جدا بحوار صوتي أو مرئي محترم يفيد الناس أجمعين. وأخيرا، لو عجبك الفيديو اضغط لايك وانشره بين المهتمين لتعم الفائدة، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال باترون، الرابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.